السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم معايا في قصة وحكاية جديدة. صاحبة قصة النهاردة بتقول: أنا اسمي سامية. حياتي كانت كلها شقة وتعب وجري ورا لقمة العيش. كنت متجوزة يجي من 30 سنة ومعايا 4 بنات و3 صبيان. جوزي زي قلته، عمره ما اهتم بأي حاجة ولا دور على أي حاجة. كنا عايشين في منطقة عشوائية، واستغفر الله العظيم يعني. كنت بمنتهى الصراحة يعني ناس ما كناش بنفكر في ربنا خالص، يعني عايشين اليوم بيومه وزي ما يحصل يحصل. عمرنا ما فكرنا في الصح والغلط أو الحلال والحرام. وطبعا أنا بتكلم عن نفسي مش عن المنطقة اللي احنا فيها. طول السنين دي وأنا المسؤولية كلها بتاعت عيالي على دماغي، أنا وبس. هو بيحب قعدة البيت وشغال على دراعه بس بيروح يوم و10 لأ. علاقتنا يعني ما فيهاش أي حاجة حلوة، ما فيهاش أي حاجة ممتعة ولا حتى مميزة. حتى العلاقة هو ما بيفهمش فيها. واللي هتقولك إن أنا ما بيهمنيش العلاقة، فكل إنسان غير التاني. في واحدة ما بيفرقش معاها جوزها بيعمل ايه وما بيعملش ايه، وفي واحدة بتكون محتاجة الحاجة دي. وأنا كنت متجوزة وكنت محتاجة الحاجة دي، لكن هو ما كانش بيشبع رغباتي. وده كان مخليني زي فريسة سهلة لأي حد، أي حد مهما كانت ظروفه أو سنه حتى لو كان صغير. ما كنتش بعرف أتحكم في نفسي خالص. علاقاتي كلها كانت كتيرة وكنت بعرف ناس كتير على جوزي على مدار جوازي ده كله. جوزي كان دايما بيسمع عني كلام وحش جدا، لكن عمره ما فكر يسيبني أبدا. الناس كانت كلها مستغربة ازاي جوزي بيسمع عني الكلام ده كله وعايش معايا عادي. بس أنا كنت فاهمة، لأن هو مش هيلاقي حد يصرف عليه ولا حد يقعد معاه وهو ما بيعمل حاجة زيي. عيالنا كبروا وبيشتغلوا كلهم، وهو مش شايل هم حاجة خالص. رغم كلام الناس عني كان دايما بيقول أصل أنا مش متأكد إن هي بتخوني فعلا، وعلشان بس يحفظ شكله قدام الناس كان بيقول أنا لو شفتها بتعمل حاجة هخلي البوليس يمسكها وهي متلبسة، مش هخليها تفلت من عمايلها دي. لكن عمره ما فكر يسيبني ولا يطلقني ولا اي حاجة. ما اكدبش عليكم، انا ما كنتش بخاف منه. انا كنت بخاف من موضوع الحبس ده. واول مشكلة حصلت لي كانت مع صاحب ابني. كنت بجيب بضاعة وببيعها اي حاجة يعني، كنت بشتغل فيها وبقلب رزقي فيها. وصاحب ابني كان على طول بيعرض عليا خدماته. واليوم ده جه معايا ونقل معايا شوية بضاعة، وكنت جايباها على تروسيكل وقتها. حصل الاستلطاف ما بينا واستجدعته كده، وشفت فيه ان هو راجل وجدع. وقف جنبي لحد ما خلصت كل حاجة. وبعد كده لقيته بيطلب مني ان احنا نروح مكان ناكل ونقعد شوية سوا. بصراحة انا فرحت وقتها وما صدقت فعلا، وما قلتلوش لأ ولا حاولت اتقل عليه. بالعكس، لقيته بيقولي ان هو يعرف مكان شقة تبعه هو وممكن نروح نقعد فيها براحتنا، يعني بعد الشغلانة. قلت له ماشي. رحنا وأكلنا واتبسطنا، وقعدت أتكلم معاه في تفاصيل كتير جدا، والوقت سرقنا واحنا مع بعض. فعلا اليوم ده كانت أول مرة تحصل بيني وبينه علاقة. انبسطت قوي، عيل صغير وصحته حلوة. وقتها كان أنا عندي تقريبا 47 سنة 48 سنة كده، وهو من دور عيالي عنده حاجة و20. حسيت بفرحة وكنت فرحانة أوي اليوم ده، ولا كأني متجوزة ولا كأن عندي عيال. وحسيت إن أنا كمان سني صغر. عرضت عليه إن احنا نتجوز بورقة عرفي، ومعرفش ليه طلبت منه الطلب ده. وحسيت كأني أصلا مش متجوزة حد تاني غيره، وكأني بعمل كده علشان اللي بيني وبينه يبقى حلال. ده كان تفكيري وقتها، وكنت مفكرة ان انا لما اكتب الورقة دي ان انا وهو كده هنبقى في حكم المتجوزين. ولا حسيت ان انا غلطانة ولا حسيت ان انا ندمانة. وفضلت انا وهو نتقابل كتير كده، وكنت بفكره ان هو كمان بيحبني ومبسوط معايا زي ما انا كنت مبسوطة معاه. لكن للأسف بعد كده اكتشفت ان هو كان بيصورني.
الكلام ده عرفته بعد سنة جواز، فضلت معاه سنة بحالها. اتفاجئت بعد كده ان ابني جايلي وبيقولي ان في واحد كلمه في التليفون، هو ما يعرفش مين، وقال له امك متجوزة فلان الفلاني عرفي، وقال لي كمان ان هو متأكد من الكلام ده. طبعا وقتها انكرت وقلت له مفيش الكلام ده، وقلت له مفيش حاجة شبه كده، ولو تقدر تثبت الموضوع ده اثبته. وهو قاعد بيكلمني وعينه هتطق شرار، لقينا الرسالة جاياله من نفس الرقم ده وبيقول له خش على الموقع الفلاني وانت هتلاقي صور امك مشرفة هناك. اتفاجئت ان الموقع ده موقع اباحي، يعني انا صوري موجودة مع الراجل ده في الموقع اباحي، وكمان لنا فيديوهات سوا مع بعض. زعلت قوي واتضايقت خالص، بس ما كنتش زعلان على موضوع الموقع الاباحي الصراحة. انا كان كل اللي مضايقني ان انا كنت بحبه بجد، وكنت شايفة فيه راجلي وسندي وظهري، وكنت حاسة ان هو اللي جوزي، مش جوزي ابو عيالي ولا حاجة. كنت هموت من القهر، لكن طبعا فضلت متماسكة قدام ولادي علشان ما يصدقوش الكلام ده عليا. غدر بيا وخني وخلى الناس كلها تعرف قصتنا، واكتر من حد في الحتة شاف الصور والفيديوهات بتاعتي انا وهو. لكن علشان التصوير ما كانش حلو قوي، فضلت مصممة ان ده مش انا. لقيت ابني اتصل باخواته وحكى لهم على كل حاجة، عمل لي قعدة وجاب الواد ده قدامي وسألنا قدام بعض. لكن طبعا هو خاف من عيالي وانكر هو كمان، وانا قلت له ان انا عمري ما بص لعيل زي ده، ده من دور ابني، من دورك انت وصحابك، هعمل معاك كده ازاي؟ المهم ابني بعد ما ضرب الولد ومشاه والموضوع بيني وبينه قفل على كده، من زعلي وحرقة قلبي منه راح مكلمني وقال لي لم الدور يما، انا بسمع عنك كلام كتير وحش ومش عايز اصدقه. الموضوع ده احنا هنعديه علشان برضو مش عايزين نصدق يعني. هم عدولي الموضوع ده علشان هم مش عايزين يصدقوا، لكن تقريبا كانوا عارفين ومتأكدين ان انا اللي في الصور فعلا، وكمان في الفيديوهات دي.